عزاء يقطع القلب، أم بتعيط وأب متحسر على ابنه وضيوف الحزن ملأ قلوبهم، مشاعر غير طبيعية وحزن مدفون ومملوء بالحب على روح ضوضاء إسماعيل الليسي. لقطات صعبة من العزاء اللي قلب مصر كلها، تحديداً إمبابة. الشوارع كلها كانت عند رضا الليسي. أنا هنادي محمود وتعالوا معايا نعرف إيه الحكاية مع بعض. قعد 6 ساعات كاملة يعيط على ابنه وما قدرش يمسك نفسه، راح على مراته وحضنها بين إيديه وقال لها إن شاء الله ابننا يرجع لنا تاني، هنقابله في الجنة يا شيماء، هنقابل ضوضة تاني في الجنة أنا متأكد، هنقابل ضوضة تاني في الجنة أنا متأكد. كل حاجة بنعملها في الدنيا كانت عشان ضوضة، معرفش إزاي السكر ده ضاع مني بالشكل ده، يا رب صبر. إسماعيل الليسي كان في حالة صعبة قوي بسبب ابنه ضوضة، قعد لمدة 10 ساعات كاملين من الساعة 4 العصر ل2 بالليل وهو واقف تايه، واقف حاسس إن ظهره اتكسر وقلبه اتوجع من الدنيا واللي فيها، تحسه تايه ومش دريان بنفسه ولا باللي بيحصل معاه. كان حاسس إن حد خد حتة من قلبه وخد حتة من جسمه. أمك تعبانة عليك قوي يا ضوضة ومش قادرين نعيش من غيرك، ربنا يرحمك يا ضوضة، ربنا يرحمك يا نور عيني. يا ريتني يا ابني ما وريتك للناس، يا ريتني كنت قفلت عليك وخدتك في حضني طول الوقت، حضنك كان دافي قوي، حضنك كان بالنسبه لي حياه. انهيار والد الضاده اسماعيل الليسي في عزائه، هفضل قاعده هنا ومش همشي عشان اشوفك تاني. يا لهوي على كميه الناس اللي بتحبك، انا كل ما اشوف الناس اقعد اعيط. كل الناس بتحبك ومش قادرين يعيش من غيرك، مش عارفه ازاي هنقدر نقضي ايامنا من غيرك، يعني مفيش حد هيقول لي انت يا بنت يا ماما تاني. ربنا يرحمك يا حبيبي ويسكنك فسيح الجنه، وانا صابره يا رضا، صابره عشان اقابلك في الجنه. ما قدرتش تمسك نفسها واول ما دخلت العزاء افتكرت عصام صاصه، كانت بتعيط بالدموع ونزلت على رجلها عشان تحضن امه. جهاد مرات عصام صاصه عملت اللي ما يتعملش في عزاء ابن اسماعيل الليسي، افتكرت جوزها ولحظات الانهيار بتاعها وكانت بتعيط مع ام ضاده، افتكرت الاغنيه اللي عملها صاصه مع اسماعيل الليسي وفضلت قاعده مع ام ضاده وتوسيها وتطبطب عليها. ربنا يرحمك يا قلبي، ربنا يرحمك يا حبيب قلبي. ضاده كان حبيبي الكل وكان دمه خفيف وبيضحك اي حد قدامي، ربنا يرحمك يا رب. لحظه خروجها كانت صعبه شويتين بس كله بيهون عشان ضاده. دي كانت كلمات جهاد مرات عصام صاصه. تعالوا نشوف ايه اللي حصل. نجوم كتير قوي منهم حماده هلال ومصطفى كامل وحوده بندق والليسي ورضا البحراوي، كلهم جايين عشان يعزوا حبيب الملايين ضاده الليسي، ربنا يرحمك يا ابني.